في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشارك معكم عصير في الصراحه فعال من الاستعمال الاول. هذا الكاس الاولاني ان شاء الله غادي تشربوه وما غاديش تبقاو تحسوا بالاعراض ديال هاد النزله هادي. كيف ما عرفنا في هذا الوقت هذا كاين هاد النزله هادي خايبه ديال البرد كتعادي بسرعه. وعصير ان شاء الله اللي غادي نوجدوه بمكونات طبيعيه، فيه الثومه، فيه البصله الحمراء، وغادي نخفيو ليه المذاق باش يشربوه حتى الوليدات بمكونات ان شاء الله اللي غادي تنفعنا وتحارب معنا هاد النزله هادي. نتمنى ان شاء الله اللي شاف هاد الفيديو هذا يبارطاجيه باش يوصل لاكبر عدد من الناس بالهدف ان شاء الله ديال العلاج والتداوي. انا جربته في داري من الكاس الاول، الحمد لله ما كيبقاش هاد الاعراض هادو، ما كنبقاوش نحسوا بالتبوريشه، لبحه الصوت، الكحه، يعني كنستافدوا منه من اول مره. نتمنى ان شاء الله يتبارطاج هذا الفيديو هذا لاكبر عدد ممكن من الناس، وبطبيعه الحال كنعاونوه. انا هنايا كيف ما تشوفوا معايا الوصفه اللي كنت مشاركاها معكم ديال الحامض والقرنفل. انا كيف ما كنت شاركت معكم في لا فيديو اللي سبق ديال المحلول ديال الحامض والقرنفل، هنايا ضيفه ليه المخينزه. كنقدروا نديروا اي حاجه، لورقه الزيتون، ورقه الكاليبتوس. الاساس في الوصفه هو الحامض والقرنفل كيعاونونا. وهنايا الوصفه اللي كنت مشاركه معكم دائما ديال، هنا قربت السليليه ديال الخرقوم والكمون والقرنفل وزيت الزيتون والعسل. وهنا كيف ما كتشوفوا تشوفوا بحال التفل هذا، الثومه محكوكه وحبيبات ديال حب رشاد والزعتر مطحون، يعني ضفت عليها اضافات اخرين. ان شاء الله مره اخرى نبارطاجي معكم هذه الوصفه هذه حتى هي كتنفعنا حتى هي الوليدات وفعاله حتى هي في الكحه. نتمنى ان شاء الله تبعوا معايا لا فيديو وتستافدوا منه، والشفاء ان شاء الله للجميع. نخليكم مع الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معي من جديد في قناتي علم نبيلة. نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو هذا يلقاكم بالصحة والسلامة ان شاء الله. وكيف ما كنعرفوا حنا في هذا الوقت هذا كاين هاد النزله ديال البرد اللي منتشره بزاف، كاين اللي كتجيه بالرجفه، تبوريشه، كاين اللي كتجيه الكحه، الصوت كيبح، يعني كل واحد وكيفاش كتجيه. انا درت هاد الوصفه هادي بصراحه كنت كنديرها بطريقه مختلفه على هكذا. هاد المره فضلت انني غادي نديرها لكم بطريقه سهله وحتى الوليدات كيشربوها. كتجي سهله حتى في التناول ديالها. انا موالفه الوصفه اللي كنصايب كندير البصله كنحكها وكنحك معاها التفاح وكنضيف عليها العسل وزيت العود والعصير ديال الليمون الحامض، وكنخليها بحال كتطلق السيرو ديالها بحال السيرو اللي كنديروه باللفت الابيض والسكر، وكنخليوها حتى كتطلق، كنديروها في واحد العلبه وكنسدو عليها. اليوم ان شاء الله انا خديت غادي نديرها بواحد الطريقه اللي سهله وبسيطه واي واحد يقدر يديرها بسرعه، ما كنحتاجوش كنبقاو نحكو فيها. غادي نخدموها ان شاء الله في الخلاط الكهربائي، وضفت عليها اضافات وحدين اخرين حتى هما اللي مفيدين في هاد النزلات هادو. المقادير اللي غادي نحتاجو ليها انا كنت وجدتها سالت ليا وبغيت نعاود نشاركها معكم، غادي نعاودها ان شاء الله. انا في الدار كانت سورتو راجلي كان جا من الخدمه جاتو بحال التبوريشه وصوتو دغيا بحال بح، والحمد لله من الكاس الاولاني يعني بحال رحمه الله زعما الكاس الاولاني كتحس بالتحسن، وعطيتها حتى الوليدات شربناها كاملين. هنا كنت خدمتها بنصف الحبه ديال الحامض، هذا النصف الثاني غادي نعاود نخلطها معكم ان شاء الله. وعندي انا هاد البصله هادي راه بلديه حمراء، عندي هكا صغيره، خديت جوج حبات، اللي عنده بصله كبيره يخدم جوج، يخدم وحده. عندي هنايا جوج الفصوص ديال الثوم، نقدروا نديروا حتى لثلاثه، انا درت جوج الفصوص ديال الثوم وجوج بصيلات، هادو هما الوصفه اللي درت. ودرت نصف حامضه، حيدت لها كيف ما شفتوا معايا، راه حيدت لها القشره ديالتها، احتفظت غير باللب هو اللي احتفظت به. وهنايا تفاحه، انا هنايا راه نقيتها معكم، اي نوع من التفاح سواء الاحمر او لا هكا اللي مشرط، يعني اي نوع من التفاح حيدت ليه خليته بالقشره ديالته
وحيدت ليه القلب ديالو. وهنايا عندي معلقه كبيره ديال الزعتر. الوصفه فيها العسل، انا بصراحه شربناها بلا عسل. بالنسبه للمذاق ديال البصله وديال الثومه في هذا العصير هذا، ما كتبقاش تبان لينا بهذا الحامض اللي كنخدموه، كنطحنوه هنايا في العصير. كيجي كيبقى لينا العصير بحال فيه غير الحامض هو اللي باين بزاف، و والمذاق ديال التفاح. انا هاد الوصفه هذه كيف ما قلت لكم والفه كنديرها، كندير هاد البصله، كنحكى البصله حمراء وكنضيف ليها داك التفاحه محكوكه، كطير لينا داك المذاق ديال البصله. هنا كيف ما شفتوا معايا كنحيد هاد القشره ديال الصفراء ديال الحامض، وغادي نحيد هاد البيضه حتى هيايا صافي. وغناخد هكا الحامض ديالي، غادي نقطعو هكا دوائر غير باش نحيد هاد العظيمات هادو اللي كيكونوا عندي هنايا لداخل. اليوم غادي نزيد عليها اضافه على اللي ضفت انايا اللي درت البارح. غادي نزيد عليها عندي واحد الوريقات ديال المخينزه حتى هما غادي نضيفهم. وعندي القرنفل مطحون حتى هو كنعرفوا الفوائد ديالو ديال الجهاز التنفسي. غادي ندير واحد راس المعلقه في العصير، وبطبيعه الحال غادي نطحنو. غادي نطحن، انا طحنته بكاس ديال الماء. شربناه بكاس ديال الماء كيجي شويه مجهد. بالنسبه للوليدات حنايا انا خديت هذاك النصف اللي طحناه بكاس ديال الماء، شربنا كاس. والوليدات ضفت لهم داكشي اللي بقى، ضفت لهم فيه كاس ديال الماء واحد اخر. هنايا البصله كيف ما كتشوفوا معايا غادي نقطعها حتى هي هكا غير باش كنسهلوا على الخلاط الكهربائي. نقطعها هكايا جنيوحات. بالنسبه للتفاح حتى هو قطعته هكايا مربعات صغيره. غادي ناخذ هكذا الخلاط الكهربائي وغادي نوضع فيه كل شيء. غادي نحط هنايا البصله والثومه والحامض اللي قطعتهم حتى همايا. وهنايا كيف ما قلت لكم عندي معلقه كبيره ديال الزعتر، وخديت هنايا تقريبا واحد ثلث معلقه ديال القرنفل مدقوق. وعندي هنايا لقيت عندي هنايا المخيمزه، كنت محتفظه بها في المجمد هكا طريه. كيف ما شفتوا معايا هنايا انا يلا جبدتها، ها هي ما كتثلج ما والو، وكتبقى اللون ديالها خضر. نحتاج كناخذوا هكا الوريقات وكنديروها هكا في بلاستيكه وكنحاولوا كنضغطوا عليها مزيان. انا غناخذ هذا القياس هذا، كنحاولوا هكا كنضغطوا عليها مزيان وكنبداو غاديين هكا وكنطويوها وكنفرغوها من الهواء. ما كتثلج معانا ما حتى شي حاجه. كندير لها بهذه الطريقه هذه وكنعاود نديرها في بلاستيكه واحده اخرى صافي، وكنعاود نسد عليها وكتبقى عندي. هذه راه عندي تقريبا اكثر من سنه كنحتفظوا بها هكذايا في المجمد، كتبقى عندنا مده طويله. انا كيف ما قلت لكم راه عندي تقريبا دابا هذه شي سنه ونصف وهي عندي صافي. دابا كيف ما خديت منها غادي نرجعها للمجمد. هنا بالنسبه للمكونات كيف ما شفتوهم معايا هما كلهم درتهم في الخلاط الكهربائي. كنضيف عليهم هنايا زيت الزيتون. غادي نضيف زيت الزيتون، انا درت 3 المعالق كبار. غادي نكب هنايا غير عيني ميزاني، وغادي نقدروا نضيفوا حتى ل4 المعالق، ما كيجيش باين نهائيا ومزيان البرد كيف ما كنعرفوا. صافي غادي نضيف عليهم دابا كاس ديال الماء. انا ضفت عليهم هذا كاس ديال الماء من قياس العنبه 150 مليلتر، هو اللي طحنت به في الاول. وكيف ما قلت لكم انا غادي نطحنها ونرجع معكم. الوصفه ديالتي هي هذه من بعد ما كنطحنها. كيف ما كتشوفوا معايا انا ضفت عليها هنايا غير كاس ديال الماء كيف ما وجدتها انايا من قبل. ايوا كيف ما قلت لكم كيجي هكا الخليط عاقد وثقيل. بالنسبه للوليدات انا كيف ما قلت لكم حنايا الكبار شربنا هذا كاس. غير كيف ما قلت لكم انايا المخينزه والقرنفل ما درتهمش النهار اللي فايت، هكا تفكرتهم قلت نضيف الاضافه هادو حتى هما مفيدين.
كناخدو هكا كاس كاس، ومن الاحسن ناخدوه قبل ما ننعسو ونتغداو، ما غاديش نخرجوا. وبالنسبه اللي بقى 2 كيسان، واللي تبقى ضفت عليه كاس اخر ديال الماء هو اللي عطيته للدراري. انا دابا هنايا بالنسبه للعسل، اللي بغى العسل يقدر ياخذ معلقه العسل ويضيفها في الكاس ديالو عادي يشربو. اللي ما بغاش يستعمل العسل ياخذها هكايا بلا عسل. حنايا في الدار شربناها كاملين الوليدات ولا حنايا شربناها بالعسل، وبصراحه مهمه ومفيده هاد الوصفه هادي. وراه من يلاه كتشربوها كتحسوا بتحسن، يعني بلا ما تعاودوا المره الثانيه كتحسوا براسكم وليتوا لاباس. من الاحسن نعاودوها هكايا واحد اليومين ولا 3 نتابعوها. مفيده وكتطير هاد التبوريشه، الكحه، البحات الصوت. هاد النزله هادي صعيبه دابا ودغيا دغيا كيتعدى الواحد. نتمنى ان شاء الله تستافدوا من هاد لا فيديو هذا وتبارطاجيوه باش يوصل لاكبر عدد من الناس، والله يشفي ان شاء الله الجميع. ونتمنوا ان شاء الله الله يبعد علينا هاد البرد هذا وهاد المنزله هذه. ان شاء الله بالصحه والسلامه للجميع. نخليكم ان شاء الله على خير بالصحه والسلامه، الى فيديو مقبل.